الناس هرانين برا وانت قاعدة هون؟ شفت يا ميشيل، كل واحد بيسهر على طريقته، بس انا بهمني يلا نلبس البنات ويطلعوا حلوين، اهم شيء. هلا بدك تقولي انه انت الشمعة التي تنير طريق الاخرين. لطريق الاخرين ولا طريق الغير؟ تعال فرجيك. طيب الصبايا حلوين؟ حلوين. والثياب؟ هلا انت شوف. اسم الله على هالبنات، صار بدنا كعب هلا. في كعوبة إذا بدك 9 سم كأنك لابس سنتي. هلا بركي بنعمل شيء défilé صغير قبل ما نروح على السهرة. إيه؟ بس شو بتختاري موسيقى؟ شو رأيك أنت؟ Bye.